اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. ايه رايكم؟ رحت معاكم، يلا وديتكم مرسى مطروح، بلد جميله حلوه قوي. انا رحت مارينا واسكندريه، بس مرسى مطروح حاجه تانية فعلا. الشاطئ اللي انا رحته اسمه رومل دوت بتاع الاطفال، تدخلي لغايه جوه ليكي طول وتخافيش على اطفالك فيه، جميل قوي. انا بحت ده يا حبيبي احنا رايحين. ده لا قرب البحر. ارفعي كده. بصور لكم البلد من جوه تشوفوا الجمال. انا عجبني فقلت يا حبايبي اشاركهم معايا ويتفرجوا على المنظر الجميل ده. جوجو شايفين جمال المية؟ الله اكبر، ما شاء الله على جمال المية، الطبيعة ما شاء الله. مرسى مطروح حاجة تانية. جنة لا، ما التاني ما تطلعيش من الطوق. تعالي تخشي جوه شويه يا جنة. لا ما شاء الله تبارك الرحمن، سبحان الذي خلق هذا. شفتوا؟ سبحان الله على جمال الميه وهدوء البحر. لا مرسى مطروح يا جماعه حاجه تانية خالص، ما شاء الله، جميله جميله جميله. اللي عايز يصيف يجي في مرسى مطروح بجد بجد. دعوه للبحر. وخلي بالكم من الشقه جوه ب 250 جنيه في اليوم، على البحر ب 1000 جنيه. متعة. ايه يا حبيبتي متخافيش، انا جنبك. هات ايدك يا قلبي. شايفين المية جميلة. نورهان بتلعب، اتسحبت على بنوتة. خشي جوه شوية، خشي جوه شوية. خشي متخافيش. أنا معاكي. اللي ما راحش مرسى مطروح ما راحش بحر نضيف ومية نضيفة ومية رايقة، مفيش موج، أطفالنا يلعبوا براحتهم. جميلة جميلة جميلة. هنركب كمان شوية مركب كمان وهنصوركم واحنا في المركب في قلب البحر. جنتي، الله على الهدوء. الواحد مفتقد الهدوء ده. وش على طول. قومي يا جنة، يلا قومي. عادي، هاتي ايدك هاتي ايدك، نخش جوه شوية عشان تعرفي تعومي، عشان تعرفي تعومي. في طول لغاية جوه، صح؟ في طول لغاية جوه. بيقول لك بتاع الزرع اللي هناك دي هتبقى غريبة شوية. اللي هناك يعني لو رحت هناك شوية هتبقى غريبة. لا احنا ايه اللي ودينا للمية الزرقاء دي؟ صوري؟ اه كمان صوري. حسب المية ولا امسكي كويس. جوج اهم حاجة الجوج مبسوط. جنتي مبسوطة؟
ارتفيشال، حاجة جميلة كده زي جنة ومية بتهدي الأعصاب. وممكن كمان لو مش هينزلوا بحر قالك يقفوا فوق بالحوض يغسلوا ايديهم لما تلاقيهم هايبر كده، يديهم اي حاجة يغسلوها في المية. الجنة كمان ست العرايس وست البنات، صح يا جوجو؟ جوج. مين ست العرايس؟ جوج. مين ست البنات؟ مين بنوتي الحلوة؟ روح قلبي. يا جوجو اللهم يسخنها جميلة. هاي تنسوش اللايكات، سبسكرايب وكومنت وشير واشعارات. بصي اكتبوا كومنتات حلوه كتير لعمتي. يا ريت يعملوا لايكات كتير بجد، اشهروها بقى خليها احسن واحده بجد على اليوتيوب. ماما خارجه جوز، يا رب تشوفوا اللايك. شعر جنة بقى أصفر. الشمس جت على شعرها صفرت. يلا قولي لما تنسوش اللايك. بقى بني. يلا صح يا جوجو؟ لايك لايك وشير. انا حلو انا مش رابط. شوي كده جنة مبسوطة كده واحد. هو انت تعرفي ان تاخدي كده؟ يلا نشوف اليوتيوبر الكبيرة. 10 ثواني. نايس. السباحة العالمية اللي ما بتعرفش تعوم. عارف لو ده تعالى نعمل تحدي. لا تمام. أحلى حاجة في المية هنا إن مفيش موجة تيجي على الأطفال وتخليهم يخافوا، صح يا جوجو؟ يلا بقى دي فوق. يا هادي. واحد اتنين تلاتة. قومي لوحدك وهايد، جاية هنا ليه كده ماسكة كده؟ قومي قومي يا حبيبة ماما قومي. متخافيش انت في الطوق وانا مأيدة. متخافيش والله. متخافيش يا مزة. في البحر سمكة سمكة عالشط واقف صياد بشبكة. يا ماما هاتي يلا غني. عروسة كبيرة اسمها جنة يلا تعالي. لا شعب هنا كتير قوي قوي. لا كتير كتير. ايه ده؟ يا ماما مليانة. يلا نغني في البحر سمكة يا نورهان. ايه يلا في البحر سمكة. البحري سمكة سمكة في سمكة والشط واقف صياد بشبكة. يا ماما هاتي هاتي عروسة كبيرة اسمها جنة يلا تعالي. مين حبيبة مامي؟ مين راح قلب مامي؟ انت روحي ونور عينيا. ما تنسوش اشتراك ولايك في جنة وبيتي كل حياتي، ومعانا هتشوفوا كل امهات دي. يلا ننزل نطش في البحر يلا. الله على البحر وجمال البحر جوه. شايفين الموزة جنة؟ بتعملي ايه يا جنة؟ شايفين المية من جوه البحر. الجو في القاهرة حر نار، عندنا هنا اهو سقعانين. جو جميل ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شايفين البحر؟ احنا
البحر من قلب قاع البحار، نصور لكم المياه ونصور جنة. يلا بصي الكاميرا. شاطئ ده اسمه شاطئ رومل. احنا جوه في البحر اهو، بنصور بره على الشط بقى. بصوا المية، مية رائعة رائعة رائعة. شوية هوا، عايزين نحوش شوية في ازاز وناخدهم معانا احنا ماشيين. ادي السما، التكات والحركات عندنا. اوعى تقلب المحطة ولا تروحوا في حتة، وكملوا معانا بقية اليوم ونشوفوا هنعمل ايه وهنروح فين تاني. طبعا احنا رحنا اتغدينا بره. الفيديو الجاي هقول لكم بقى اتغدينا فين ورحنا فين بالليل، اتفسحنا انا وجوجو في الفيديو الجاي ان شاء الله. يلا بقى، اللي ما اشتركتش في قناتنا تشترك، واللي ما عملتش لايك يعمل لايك، ما نستحقش اللايك، عشان تشوفوا معانا ما هو جديد ان شاء الله. بكره فلوج جديد ويوم جديد، وتشوفوا اتغدينا فين ورحنا فين. باي.